عبد الرحيم. مروان. الله يبارك اخويا. شفت واحد الهوسه اليوم، هوسه. oui. واحد الهوسه عمري ما تهوست هوسه بحال هذه في حياتي. اشي الهوسه قل قلبي دش الهوسه. الحلم ديالك، قولي الصراحه، شنو اللي ديما كتقولي لي؟ الصراحه، الحلم ديالي انا وصاحبتي اللي عارفين الناس كاملين تعرفونا، انا وياه باغا نتزوج، انا وياه نفس الشخص ونكونوا دريرات. وحق الله الا الحلم ديالنا اننا نتزوجوا نفس الراجل. كنا دريرات، نبقاو نديرو ال shopping مع بعضياتنا، نبقاو نعيشو مع بعضياتنا ونفطروا انا وياها بجوجات، ما نضاربوش والله والله، واخا يبغي يكسر مني ما عنديش. خويا مروان، انا بغي نحقق لهم الامنيه، بغي يبقاو بجوجات. جاب الله واحد الهوسه، واش غنقول لك، متاومات، عرفتي ديك ديال متاومه، غادي نتاوم هوسه. انا غنحقق لهم بلا ما يسبقني شي واحد ولا هوسه. جاب الله خصنا نقضيو الغرض او جوج غادي فاهمين ناضين، وحده تعطيها الكلاب وحده تعطيها البهيم، صافي ما كاينش، غيحيدوا لنا المشاكل. وقطع، الله يدير الخير. شوف الهوسه طلعوا، عندك يسبقني شي واحد اصاحبي. مزروب اخويا، مزروب مزروب.